بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب. أشكرك يا رب، أشكرك يا رب. بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب. الله يؤتيك الجنة. الحمد لله. ألف مبروك يا حي، ألف مبروك. بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب. لا إله إلا الله. الله أكبر، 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 أشكرك يا رب، الله أكبر، الله أكبر، بصري رجع يا رب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كان يشوف فتشة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لأنه قلت بالصلاة يا رب، يا رب لك تمسني الدنيا في المعبد. يلا يلا لا تتجمعوا، يلا لا تتجمعوا. يلا يا ربي. الحمد لله. الله.